هبطت من امبارح مش كده؟ انت صح. كل حاجه بتتمدد بالحراره. طب ما في خلاص بتاع ده اسمه ايه؟ البوز ده. في افكار كتير. في افكار كتير. ليش؟ افكار كتير. راحه راحه. عايز افهم صحيح. ليه؟ تعمل عندنا دي بتشد عليها الحاجات شويه. سعادة طبعا كل اللي هنا سعادة جدا وأنا سعيد برضه. ما